अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आज आपके लिए बहुत प्यारी एक दुआ लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसको पढ़ने से और सुनने से बिगड़े काम बन जाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका कोई काम नहीं बनना है, या आप किसी परेशानी में मुब्तला हैं, या आप बीमार रहते हैं हमेशा, या आपकी रोजी में बरकत नहीं होती, आपके पैसे में बरकत नहीं होती, हमेशा टेंशन रहता, मेरे प्यारे दोस्तों अब टेंशन लेना बंद कर दो। इंशाअल्लाह तबारक तआला अल्लाह के हुक्म से अगर आपने इस दुआ को सुनने का मामूल बना लिया तो इंशाअल्लाह तबारक ताला आपकी सारी परेशानी खत्म हो जाएंगी और दिल की तमन्ना पूरी हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको यकीन नहीं तो प्लीज आप इसको सुनने का मामूल बना लें इंशाअल्लाह ताला। इस दुआ का नाम है मेरे प्यारे दोस्तों सूरह यासीन, जिसका की बहुत बड़ी फजीलत है। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के कलाम में बहुत बड़ी फजीलत हुआ करती है। मेरे प्यारे दोस्तों, बरकत ही बरकत है। अगर आप सुनने का मामूल बना लेंगे तो आपकी रोजी में बरकत होना स्टार्ट हो जाएगी। आपके कारोबार जो भी ठप पड़े हुए हैं इंशाअल्लाह ताला वो भी चलने लगेंगे। और आप बीमार रहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, इंशाअल्लाह ताला आपको शिफा मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूलें। चलिए मैं आपको सुनाता हूँ सूरह यासीन। لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون إذا أرسلنا إليهم رسلين فكذبوهما فعززنا برسالة فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا في ضلال إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم أن إليكم مرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لم تنتهوا لنرجمنكم ولنمسنكم عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن أنتم مشركون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعلم الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بدون لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينجدون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربي فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا شاحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على عباد ما يأتيهم رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا أنا أهلكنا قبلهم من القرون إنهم إليه لا يرجعون وإن كل لما يجمعون لدينا فقدرهم وآيات الأرض وحينها وأخرجنا من حبا فمن يأكلون وجعلنا في جنة نخيل وعلم الجنة يعود يأكل من سبيله وما عملت بيتهم فلا يشكر سبحانه خلق الأرض كل من الأرض ومن أنفسهم ومن يعلم والشمس تجري لمستقر لها وعلى تقدير الجليل والقمر قدره منازل حتى عاد العلوم القديم لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر والليل سابق النار وكل في فلك يسبحون وآيات من نحمل ذرية يخلقكم مشهور وخلقنا من أصله ما يقدمون من نشاء ولهم فلا صديق لهم ولهم ينفذون إلا رحمة من على النحيم فالتقيد عن ما بين أيديكم وخلقكم لعلكم ترحمون وما يأتيهم من آية من آية إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم اتقوا مما رزقكم الله قالوا الذين كفروا بالقيامة ونزعم من لا يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين يقولون متى هذا وعد إن كنتم صادقين ما ينزل إلا شهد واحد واحدة تأخذهم وهم مقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهل
إليه يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث صراط ينزلون قل يا بلنا من معاشر قدنا هذا الرحمن صدق الرسول إن قلبنا لا شيء بعد فإذا هم خالدون لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون نفس شيئا ولا تجزون لما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في سوق فاكهون هم وأزواج في زادنا ملائكة يدخلون فيها فاكهة وهم يدعون سلام قول رب رحيم تدري من يمدون ألم أحد إليك يا بني آدم ألا تعبد الشيطان إنه لكم عدو مبين فليعبدوا هذا الصراط المستقيم ولقد ضل من في الجنة وأغلب تعقلون هذه جهنم التي توعدون يصلح اليوم ولكم تكفرون اليوم نختم ولا تبين وتكلمنا أيديهم ونشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ونشاء لمسنا العالمين فاستبقوا الصراط فكنا يبصرون نشاء لمسخنهم لما كانت ثم استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننقص في خلقه فلا يعقلون وما علمنا السعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر القرآن مبين للإنذار من كان حيا ويحق القول على الكافرين أفلم يروا ما خلقنا لهم مع عبيدنا أنعاما وهم لا مالك وذللنا لهم فمن لهم ومن يكون ولو نقيمناهم وشروا يشكرون وتركوا من دون الله لا يستطيعون نصرهم وهم لهم المهدرون ولا يهدون قولهم نعلم نصرهم يعلمون أولم يرى الذين خلقنا من نطفة فإذا خصم مبين وضرب لنا مثلا نسي خلقه قال أنما يجعل من يقول يحيي الذين شاء في المرة وضرب كل خلق عليم الرجال من يشركنا أخذنا لنا ونفذان أن تهتدون أوليس الذي والأرض بقدر على أن يكون سنهم الله دخله عليم إنما أمره إذا أرسل أن يكون فيكون فسبحان الذي ملكوت كل شيء وإليه ترجعون